السلام عليكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض الممبار. انا هوريكم الصدمه دي بتاعه الممبار عشان الممبار تبقى ماسكه نفسها كده اهو على النار بعد ما حشيته. وهندخل في طريقه مع بعض اهو. بسم الله ما شاء الله. لو انتوا عايزين تبقى زي ده كده بالظبط وقطع كتير كده ما شاء الله. هنعمل ايه؟ هنجيب المنابير والحشو بتاعه ما شاء الله مفلفل، بصوا كده مفلفل وحلو ازاي واللون الدهبي دوت والجمال ده. هجيب الغطا بتاع الجزء بتاع الازازه اللي فوق اهو، واجيب سكينه. انا مش محتاجه الا الجزء اللي فوق ده، لا انا واخده اللي هو عايزه اللي هو اللي بيتربط بيه الازازه. هقطعه كده اهو. شيل الجزء ده مش عايزاه، انا عايزه الجزء ده بس. واجيب الممبار اهو غسله ومنضفاه واحطه فوق الازازه دي اللي انا قطعتها، وادخل المصران كده من الحلقه دي واروح رابطه فين زي ما انتم شايفين كده اهو. ادي المصران واربطه هنا من هنا كده، واحشي بقى اهو اعدله كده. بس جامد ازاي. احشي بقى من هنا الرز اللي انا ايه عاملاه بالخلطه اهو، رز المحشي. هو برضو بتحشي بيه الممبار اهو كده، وشايفين عامل زي القمع ازاي، والبق بتاعه واسع ويقدر بتبقى بكل سهولة بحشيه. ومملاش قوي المصران كده، لا لازم انا اخليه فيه كده يعني بسيط كده، ما يبقاش مليان على الاخر عشان ما يطرقع، عشان كده كده الرز بيزيد اهو كده. وبططه كده، اعمل الكمية كلها كده بنفس الطريقة. وفوق غطا الازازة يعني الكمية اللي عملناها اهي، وبس انا ربطته بخيط عشان يبقى ايه اجزاء صغيرة كده. اجيب بقى ابره واخرم المصران كده عشان ميتنفخش ويطق جوه الميه وهو بيغلي يعني. اهو اخرم كده الكميه كلها اخرمها، وابقى رابطه من قدام كده ومن البوز التاني، من البوز ده ومن البوز التاني، على اساس ان هو ايه ما يصفيش الرز اللي فيه. وكمان كنت برضو مدياله صدمه بعد ما بخلص كده، بروح مدياله صدمه في الطاسه عشان يبقى كده ايه ماسك نفسه. اهي الازازه اهي مره كمان، وسهله معاكي جدا يعني هتحتاجيها على طول. اديني كده سلقت الكميه كلها اهو يا حبيبي زي ما انتم شايفين كده. اجيب مقص واقصقصها. بعد ما اقصقص الكميه كلها كده اللي انتوا شايفينها اللي عملتها، اشيل الفتل دي. عشان الفتل دي ان شاء الله باذن الله كده اما اجي اقليها ما تبقاش مبوظه الدنيا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.